إذا السلام عليكم. ندوزو دابا لفقرة أخرى اللي هي لا مونوتوني إي لا باريتي. شوف معايا في الطابلو. الوغ هنايا هادشي اللي بحال تكلمنا عليه دابا هو اللي غادي نشوفو، اللي شفنا قبيله في ليكزومبل ديال بير اي امبير. عندي اف اون فونكسيون بير I appartient à R plus et J le symétrique de I par rapport à 0 avec I طبعا تنتمي ل D de F. المهم هادشي هذا كله هادو لي دوني ما يهموناش بزاف. اللي يهمني هو الا كانت عندي F une fonction paire alors الا كانت كرواسونت في هاد الانترفال اللي هو I فلا غادي تكون ديكرواسونت في الانترفال J اللي هو المقابل تاع I. وإلا كانت ديكرواسونت في I غادي تكون كرواسونت في الانترفال اللي تيقابلو اللي هو J. اذا في الحاله تاع بير ديما الفارياسيون كيكونوا متعاكسين، هنايا كرواسونت هنا غتكون ديكرواسونت. في الحاله تاع امبير لا، سي اف كرواسونت سور اي alors elle va être croissante حتى في جي. اي سي لي ديكرواسونت في اي غادي تكون ديكرواسونت حتى في جي. نشوفوا واحد ليكزومبل لو سكيما ديجا شفناه. دابا ندير اكزومبل نديرو بحال ابليكاسيون. exemple نشوفوا دابا براتيكمون هادشي كيفاش كنديرو ليه. غناخدو واحد الطابلو x انا نديرو -7 -3 0 3 et 7. غناخدو لا فونكسيون تاعي ني با ديفيني في 0 هنا var de f. غادي ناخدو لا فونكسيون croissante -3 et décroissante هنا telle que l'image de -3 ناخدوها هي 4, l'image de -7 هي 1. alors المطلوب مني دابا هو نكومبليتي هاد لو طابلو. دابور شنو هو لو دومين ديفينيسيون ديالنا؟ لو دومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون غادي يكون هو هاد الشيء صوف هاد لو زيرو، حيت عندي جوج خطوط. شنو كتعني في الطابلو؟ كتعني انها ني با ديفيني في هاد العدد زيرو، بمعنى دي دو اف ايكال -7 0 union 0 7. Deuxièmement, d'abord complétons le tableau. Sachant que f est pair. D'abord, on va compléter le tableau sachant que f est pair, mais on va compléter le tableau sachant que f est impair. نجي نهز الطابلو ديالي. اذا نكومبليتيو دابا الطابلو تاعنا. شنو كنعرف ديجا على لا فونكسيون الا كانت بير؟ شوف معايا دابا هنايا الا كانت لا فونكسيون بير الوغ قلنا كيكونوا متعاكسين. الا كانت كرواسونت في اي غادي تكون ديكرواسونت في جي، بمعنى دابا نبدا بالانترفال الاول اللي هو -3 حتى ل 0. هاد الانترفال شنو هو المقابل تاع هاد الانترفال في الجهه الاخرى؟ هو 0 3. داكوغ هنايا عندي ديكرواسونت، اذا في الجهه الاخرى كي غتكون كرواسونت متعاكسه. دابا ندوزو للانترفال الاخر اللي هو انا -7 -3. عندي كرواسونت في هاد الانترفال، اذا هنايا غتكون العكس ديكرواسونت. وهادشي طبعا في الحاله تاع لا فونكسيون الا كانت بير. وبيان سور لي زيماج غيكونوا نفسهم، حيت عندي f de -x
هي f de x. Alors f de moins 3 غادي تكون هي f de 3. f de moins 7 هي f de 7. بين هنا غادي تكون 4 وهنا غادي تكون 1. تري بيان. ندوزو للحاله ديال امبير. الا كانت امبير فراه كتحافظ على ميم مونوتوني، بمعنى في موان 3 حتى ل 0 كانت ديكرواسونت غتبقى ديكرواسونت. موان 7 حتى لموان 3 كانت كرواسونت غتبقى كرواسونت. دابا ندوزو لي زيماج. عندي القاعده كتقول f de moins x هي moins f de x. alors f de moins 7 هي moins f de 7. f de moins 3 هي moins f de 3. وانا انا شنو بغيت نورمالمون؟ بغيت f de 3. يعني شنو غادي ندير؟ بغيت f de 3 f de 7. f de 7 هاد لو موان هذا غادي يمشي للجهه الاخرى، غتبقى لي هي moins f de moins 7. f de 3 هي moins f de moins 3. دابا فقط نعمر. الوغ عندي 4 هنا غتولي ناقص 4. 1 هنا غتولي ناقص 1. تري بيان. يلا شكون عنده شي سؤال هنايا؟ شكون ما فهمش شي مرحله في هادشي اللي شفنا دابا؟ ما كاين حتى مشكل هنا؟ اوكي تري بيان. الفقره اللي غادي نشوفو دابا هي ماكسيموم اي مينيموم دون فونكسيون. شوفوا معايا هنايا هو الاول هاد البوستيت. f une fonction numérique définie sur df et i appartient ou bien i inclut dans df حيت i intervalle et a appartient à i. f de a est le maximum de f sur i si pour tout x appartient à i f de x est inférieur à f de a. شنو هو الماكسيموم؟ الماكسيموم واش حاجه كبيره، هو اكبر قيمه. كنقول لك الماكسيموم شحال درجه الحراره ودي ماكسيموم غادي توصل ل 45، معناها ما غاديش تفوت 45. غتلعب في 33 35 40 41 ماكسيموم. الا طلعت راه غتوصل 45. اشنا هي ادنى حراره عندكم في مراكش؟ ما كتهبطش على 3 دوغري، بمعنى تهبط الحراره غادي توصل ل 7 دوغري، غادي توصل ل 10 دوغري في الشتاء، ولكن ما غاديش تفوت، ما غاديش تهبط على 3 دوغري. هذا كنتكلموا على المينيموم. حتى في الدول كاينه لا فالور ماكسيمال اي لا فالور مينيمال. كنتكلموا على لو ماكسيموم الا كانت الداله صغر من واحد العدد، وكنتكلموا على ان داك العدد سته مينيموم الا كانت الداله كبر من داك العدد، وكنتكلموا على ان هذا العدد ان اكستريموم كيتسمى اكستريموم مطراف الا كان هذا العدد اما مينيموم اما ماكسيموم. المهم هذا هو ديال لا بروبوزيسيون. نشوفوا دابا براتيكمون كيفاش ممكن نخدموها. شوف معايا هذا ليكزامبل. Alors l'exemple عندي الدالة f ل x égale x au carré moins 2x plus 5. السؤال الأول calculons f de 1. Alors f de 1 égale 1 au carré moins 2 fois 1 plus 5. شنو هي 1 au carré? C'est 1 moins 2 plus 5 égale 4. Très bien. السؤال الثاني montrons que f de x est supérieur ou égal à 4 pour tout x appartient à R. غادي نبداو اول حاجه soit x appartient à R. هاد الصوره راه مهمه، راه هي باش كنعرف المتغير اللي انا خدام به. ما يمكنش نخدم بشي حاجه اللي ما كنعرفهاش. الوغ ملي كنقول soit x appartient à R بحال كنفصح على ان x راه يعتبر عدد ولا يعتبر متغير في R. دابا عاد نقدر نبدا الخدمه به. الوغ شنو مطلوب مني؟ montrons que f de x supérieur à 4. ملي كنتكلم على ان f de x supérieur à 4 معناها بغيت ندير لا كومباريزون. ولا كومباريزون شنو كندير فيها باش نخدم لا كومباريزون؟ غادي خصني نحسب f de x moins 4 ونشوف شنو غتعطينا. f de x moins 4 هي x carré moins 2x plus 5 moins 4 égale x carré moins 2x 5 moins 4 c'est 1. وهادشي شنو كنلاحظوا عليه؟ هادي سي اون ايدونتيتي ريماركابل اللي هي x moins 1 au carré. وملي كنتكلم على الكاري شي حاجه او كاري توجور بوزيتيف، الوغ هادشي غادي يكون supérieur ou égal à 0.
الوغ لقيت الفرق أكبر من أو يساوي صفر، دونك f de x est supérieur ou égal à 4. D'accord. دابا قال لي في السؤال الأخير que peut-on déduire. شنو كنعرف أنا؟ on a pour tout x appartient à R, f de x supérieur ou égal à 4. واش هي 4؟ 4 قلنا هي f de 1. donc f de x supérieur à f de 1 pour tout x appartient à R. Par suite, qu'est-ce qu'on peut dire? Par suite, f de 1 أنا فينا حالة في هادو؟ أنا في هاد الحالة. D'accord. Par suite, شنو نقدر نقول؟ f de 1 est une valeur minimale de f sur R. Très bien, c'est tout. Alors algébriquement هكا كنبينو بلي لا valeur minimale ou bien maximale. ندوز لواحد المسألة أخرى، غادي نشوف تاني لا valeur minimale et maximale دابا graphiquement. غادي ندير هنايا un autre exemple. غادي ناخد واحد لو غراف نديرو لو repère. الغراف تاعي نديرو واحدة تيدوز من هنا تيدوز من هنا كيطلع حتى لهنا، عاوتاني كيهبط لهنا. Alors هذا مثلا هو لو غراف سي اف. لا فالور ماكسيمال هي اكبر قيمه ممكن ياخذها هذاك لو غراف. اشني اكبر قيمه كنلاحظها انا؟ هي هادي. داكور. اشني اصغر قيمه ممكن ياخذها هذا في هذا لو غراف؟ هي هادي. الوغ هادي كنتكلموا على ان مينيموم وهذا سي ان ماكسيموم. اشنو هو هذا العدد؟ هذا هو ناقص 4. وشنو هو هذا العدد؟ هو ناقص 2. الوغ شنو غادي نقول؟ f de moins 4 est une valeur minimale ou bien est le minimum de f sur l'intervalle ديالي اللي هو في هذه الحالة شنو هو؟ نكحزو شوية السبورة تاعنا sur l'intervalle moins 4 d'accord. وشنو هي f de moins 4؟ هذه راه هي moins 2. وبنفس الطريقة f de moins 2 هاد moins 2 هادي est une valeur maximale. Alors est le maximum de f sur le même intervalle. وشنو هي f de moins 2 في هاد الحالة؟ هي 3. ونقدر مازال نزيد كتر، نقدر مثلا دابا نتكلم على سكون ابل ان مينيموم غولاتيف، يعني قيمة دنوية نسبية. اشنو هي نسبية؟ دابا الا لاحظتوا ثاني معايا هنا هادي راه حتى هي قيمة دنوية، غير هي ماشي في كل شيء. هادي سي اون فالور مينيمال، ولكن مثلا نقدروا نقولوا فقط في هاد البلاصة من هنا
حتى لهنا. بمعنى هادي نقدر نقول اشنو هي هذا العدد هذا هو 1 وهذا سي موان 1. alors moins 1 اللي هي f de 1 est le minimum de f. شنو اللي غادي يتبدل دابا؟ غيتبدل الانترفال، غتولي موان 2 4. d'accord. ou de même عندي تاني هذا c'est une valeur maximale. هذه c'est une valeur maximale اللي هي جوج، ولكن c'est une valeur maximale juste في هذا الانترفال مثلا اللي هو من هنا حتى لهنا. هنا غادي نقول ثاني 2 اللي هي f de 4 et le maximum de f sur اش من انترفال نخدم 1 4. الوغ هادشي اللي درنا، هادشي اللي عندنا اليوم في الدرس، هادشي اللي كان عندنا. دابا سالينا الا كاين شي سؤال راني معكم. شكون عنده شي سؤال؟ شكون عنده شي سؤال؟ الا ما كاين حتى سؤال، هادشي اللي عندنا اليوم. غادي نخلي لكم ابليكاسيون في كلاس روم غتوجدوا عليها حساب غدا ديال الماكسيموم المينيموم لو طو دو فارياسيون. يلا في امان الله، موعدنا غدا ان شاء الله في نفس التوقيت. السلام عليكم.